ابتعدوا عن كل المواد الحيوانية بما فيها الألبان والأجبان، بما فيها الزيوت. بس زيت زيتون، طبختي مجدرة طفي النار، حطي زيت زيتون على البارد. ما عندنا مقلي، ما تجيبوا طنجرة هلا لأنها بتقلي بلا زيت، لا. فإذا بدنا نغير النظام، بدنا تصليح وإصلاح بنفسي ثم نفسي ثم نفسي. ما حدا بحك جلدك مثل ظفرك. قد بساطك مد اجريك. بيت صغير، بيت من عنكبوت كتير على اللي بيموت. وين ما انت قاعد بأجوى مطرح، شوف الجنة بجهنم على طول. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. شو ما شفت، ما عندك صرمية هذا ما عنده اجرين. عم نتنفس، عم ننام، عم نقوم، عم نحك، عم ناكل، عم نشرب. شوفوا النعم واشكروها بتزيد. قد ما فينا عن الناس معزلة. خير جليس الكتاب قال لي المشكلة والحل مع بعضهم مثل القمر، بيضوي هون وعتمي هون. وهيك جورج جرجاف ابن 8 سنين قال له بيو ما معي مال تأترك لك مثل غيري، بس رح اترك لك كنز. إذا واحد سبك وهينك وشو ما عمل، قال له بكرة بكرة بفرجيك. هيك كنا نحن وصغار نعملها. بعد 24 ساعة فكرت فيها، ساعتها تصرف مثل ما قلبك بيقول لك. يعني اللي قال لك انت كذاب ومنافق، اذا كنت صحيح انت كذاب ومنافق روح اشكره، واذا انت منك عم تكذب وتتنافق اشكره. ذكرك بهالصدق اللي فيك تكفي الطريق.